لو فتحت بيزنس خاص بيك ممكن تبقى غني، لكن لو حليت مشكلة هتبقى مليونير. السلام عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. المفروض ان احنا هنبدأ رحلتنا من هنا، من كندا، لكن الحقيقة ان في طريقين ممكن ناخدهم، يا اما الشمال يا اما الجنوب. بس انا مش شايف ان الشمال هيبقى ظريف قوي علشان في تلج كتير وفي دببة قطبية وكده، فخلينا ناخد طريق الجنوب. تعالوا نروح على الحدود الكندية الأمريكية. وبمناسبة أمريكا، في قصة لازم تعرفوها. المعروف عن الكنديين ان هم شعب لطيف جدا، شعب حبوب جدا، بس الحقيقة ان هم بيتحولوا 180 درجة اذا حد جاي جنب بلدهم، ودي طبيعة اي شعب يعني. الامريكان حاولوا يحتلوا كندا في يوم من الايام، في الحقيقة مرتين، سنة 1775 وفي سنة 1812، والامريكان خسروا في المرتين. لكن في اخر مرة حرقوا يورك. يورك دي كانت عاصمة كندا في الوقت ده. حرقوا البرلمان الكندي وكمان سرقوا ونهبوا بيوت كتير جدا. لكن الرد الكندي كان عنيف حبتين. الرد الكندي كان بحرق واشنطن نفسها بما فيها البيت الابيض، اللي ما كانش ابيض ساعتها، لكن اتسمى البيت الابيض لان بعد ما الكنديين حرقوه الامريكان دهنوه باللون الابيض. ولحد دلوقتي في حاجات مفقودة يقال ان الكنديين اخدوها، لحد دلوقتي ما رجعتش للبيت الابيض تاني. ولغاية النهاردة الدولة الوحيدة في العالم اللي بتحتفل بانتصارها على امريكا هي كندا. بس ايه اللي يخلي الكنديين يحافظوا على بلدهم بالشكل ده؟ ايه الخيرات اللي موجودة عندهم؟ الحقيقة ان كندا بلد كبيرة جدا، هي تاني اكبر بلد في العالم، وكمان البلد دي مليانة خيرات. مقاطعة اونتاريو لوحدها فيها خمس المية العذبة اللي موجودة في العالم، ودي مقاطعة واحدة بس، مش كندا كلها. ثالث احتياطي نفطي بعد فنزويلا والسعودية، وعدد سكان قليلين. عدد سكان كندا كلها أقل من عدد سكان منطقة طوكيو بس في اليابان. سواحل شاسعة تسمح بتجارة كبيرة، ومناطق طبيعية خلابة فعلا. لكن في مشكلة واحدة: الجو. واحد من التحديات الكبيرة اللي بتقابل الكنديين هو الجو. فكرة ان انت تتنقل من درجة حرارة 10 مثلا لسالب 10 في يوم واحد، دي حاجة صعبة قوي. انا عارف ان في ناس كتير جدا منكم بتحس بالبرد في درجة حرارة 10، لكن تخيلوا اللي بيعيش في سالب 20 وسالب 30 ده عامل ازاي. الحقيقة ان ده ما منعش ناس كنديين زي سير فريدريك بانتنج ان هو يكتشف حاجة مهمة جدا زي الانسولين مثلا، وينقذ بيها حياة ملايين من البشر. لكن التلج في حد ذاته كان دافع ان هو يخلي الناس تبتكر حاجات تخليهم يتغلبوا على التلج ده، زي مثلا المهندس الكندي من مونتريال هنا، جوزيف بومباردييه. Started in the 1930s and 40s with images like these. He created the first snowmobile. Now, hard to imagine a Canada before snowmobile. بس بومبارديه ما كانش يعرف ساعتها ان نجاح العربية دي هيخلق واحدة من اكبر امبراطوريات الصناعة في العالم. شركة من اكبر شركات صناعة وسائل النقل، شركة بومبارديه. ثالث اكبر مصنع للطائرات في العالم، وواحدة من اكبر مصنعين قاطرات السكة الحديد في العالم كله، لدرجة ان خطوط كتير في المانيا معتمدة عليها. ولما بنقول المانيا فاحنا هنا بنقصد انجاز حقيقي. ان انت تنافس الالمان في بلدهم بصناعة تقيلة، ده انجاز. تخيل مشكلة عايشة فيها دولة تتحول ان هي تبقى السبب في وجود كيان اقتصادي رهيب جدا جدا. بومبارديه لوحدها بتوفر 211 ألف وظيفة، وبتدخل الاقتصاد الكندي 8 مليار دولار. طب تخيل معايا لو أخدنا المشاكل اللي موجودة في دولنا العربية بجدية أكتر، إيه اللي ممكن يحصل؟ كم المشاكل اللي موجودة في دول زي مصر، دول زي سوريا، دول زي العراق، دول مليانة كفاءات وفي نفس الوقت مليانة مشاكل. التفكير في التغلب على مشكلة من المشاكل دي ممكن يفتح أبواب لحاجات تانية كتير قوي احنا مش متخيلينها. مشكلة زي مشكلة ارتفاع درجات الحرارة. ارتفاع درجات الحرارة ممكن تستغل استغلال رهيب في توليد الطاقة. مشكلة زي مشكلة النفايات، في دول بتستورد النفايات علشان تعيد تصنيعها. ليه ما بنفكرش في المشاكل دي؟ لكن على قد ما الصناعة دي مهمة، إلا إنها ليها تأثيرات ضارة على البيئة وكمان على الحيوانات زي الدببة مثلا. صحيح أنا قلت لكم في الأول إن إحنا مش هنروح من ناحية الشمال علشان ما نقابلش دببة قطبية، صح؟ لكن
انا نسيت اقول لكم على حاجه بصراحه. مش معنى ان احنا مش هنشوف دببة قطبيه ان احنا مش هنشوف دببة خالص. في انواع تانية كتير من الدببة، زي الدب البني والدب الاسمر وغيرهم. اخر حاجه ممكن تحب ان انت تقابلها في كندا هو دب جعان. اشوفكم الحلقه الجايه.